يا مساء الفل. العلاقات زي ما هي أكتر حاجة معقدة في الحياة، هي كمان أبسط حاجة موجودة في الحياة. لكن لو فهمنا الأسرار بتاعتها، العلاقات السوية عمرها ما هتبقى تقيلة عليك. عمرها ما هتخليك تقعد تفكر أنا في العلاقة الصح ولا الغلط. عمرها ما هتخليك تفكر هو بيحبني أو هي بتحبني ولا لأ. الكلام ده كله مش موجود للأسف. احنا علشان الفترات الأخيرة بندخل في علاقات سامة كتير جدا جدا، وعلاقات مش مناسبة، ونسبة الناس اللي مش كويسة رجالة أو ستات موجودة كتير في حياتنا، اللي هي بتخش تلعب، تخش تعمل أي حاجة مش جادة وتمشي. ابتدت تبوظ في معتقداتنا عن العلاقات. طب ازاي أغير معتقدي ده عشان أرجع تاني أجذب العلاقات الصح؟ هما نقطتين. اول حاجة مهم جدا ان انا خلاص اقبل ان اللي حصل حصل. انا شفت ناس وحشة في الحياة، شفنا علاقات وحشة، دخلنا في ريليشنز مش اظبط حاجة، خلاص. لكن انا قبلاها انها حصلت وبتخطاها. احنا هنا بنعمل جزء كبير جدا من تخطي المشاعر السلبية اللي اوريدي هتفضل جوانا وهتخلينا غضبانين وزعلانين وعندنا قلة ثقة في الناس و يبقى احنا اول حاجة نتقبل ان احنا مرينا بعلاقات وحشة وشفنا ناس وحشة وخبطنا في الحيط كتير. تاني حاجة الايجابية، ان انا اشوف انه ان شاء الله في ناس كويسة في الحياة. انا عارفة ان ده ممكن يكون كلام اي كلام وتقولوا ايه ده معقولة، يعني اقول في ناس كويسة هي يبقى خلاص هيجيلي حد كويس. الموضوع من جوه، انت افكارك عاملة ازاي. لما انا اقول ان زي ما موجود الوحش موجود الحلو، وان شاء الله هشوفه في الحياة، ان شاء الله هيظهر لي. تركيز على الحاجة الإيجابية يا جماعة، والفكرة الإيجابية بتوصلك ليها بسرعة جدا وبأسهل الطرق. ازاي؟ دي بتاعت ربنا. احنا مش هنشغل نفسنا بازاي، احنا بنشغل نفسنا احنا نحط نفسنا في المجال الطاقي الصح، ان انا اجذب بيه الناس الحلوة، العلاقات الحلوة. في نفس النقطة دي احنا محتاجين ان احنا كمان نغير معتقداتنا عن الحب وعن الرجل او الست المناسبة، بحيث ان احنا نخلينا فعلا محددين احنا عايزين ايه، مش عايزين ايه. يعني انا عايزة حد صادق، اقول كده لنفسي، لكن ما اقولش انا مش عايزة حد كذاب. لا، كلم نفسك وكلم عقلك الباطن بإيجابية وبصيغة المضارع وبصيغة إن أنا عايزة إيه بالصفة الكويسة. عايزة حد صادق، عايزة حد حنين، عايزة حد كريم، وهكذا. ما نقولش الاسم أو الصفة السلبية، أنا مش عايزة كذا. لا، خلينا متفائلين وخلينا شايفين الدنيا حلوة حتى لو فيها كتير وحش، وبكرة أحلى بإذن الله. والعلاقات والله حلوة وسهلة وجميلة، بس لو كانت صح.